أهلا وسهلا بكم في حلقة طبخ جديدة في قناة أطبخ مع باشا. أكلة دسمة ما بتسمن، حلوة وبلا سكر وبتشع بروتين. اليوم رح نعمل بانكيك. هاي مكونات البانكيك: ما في سكر، ما في فات، استخدم 6 بيضات، بياض البيض، موزتين، لو فات جبنة لأنه بصراحة ما في زيرو فات، أو تشوكلت دارك تشوكلت 90% ما فيها سكر، وطحين، شوية زيت. خليكم معنا ويلا نبلش نطبخ مع باشا. وهلا رح نبلش أول شي راح نشيل صفار البيض. طبعا احنا فينا نعملها بطريقتين، يعني نعملها بهالطريقة او فينا نحطهن كلهن وبعدين نشيل صفار البيض. طبعا فيك انت تستخدم البيض، صفار البيض اذا بدك، او تترك بس بياض البيض على اساس شوية الكوليسترول اللي عندي كوليسترول. يعني انا بالنسبة الي هذا فطوري المفضل. لا، فينا نشيل صفار البيض بالطريقة ونستخدم القشرة نفسها، ولا اسهل. بعدين هلا بدنا نخفق بياض البيض بهالطريقة 5 دقايق بس. وهلا حنضيف شوية زيت وفنجان، رح نضيف كمان فنجان طحين، مش فنجان قهوة، فنجان شاي. حنخفق هلا الطحين مع البيض والموز وزيت الزيتون اللي حطيناه. كسرنا البيض، نفضل يكون فيها، ما رح نستخدم لا زيت ولا زبدة ولا أي شي. رح نبلش مقدار فنجان شاي بالطريقة وننزلها على مهل. عشان تكون سميكة. هلا نعمل نحط شوية جبنة. فيك ما تحط جبنة، بتسيلي جبنة لو فات. يعني هيك وجبة بتغنيك عن نقرشة آخر الليل اللي بتعملها بالليل، وبالصبح تاخد معك للساعة 2 3، ما بتفكر لا بغدا ولا بتجوع أصلا. راح ندوب الشوكولاتة، حط شوية ماء سخنة،
الطريقة. راح تذوب الشوكولاتة، وهلا البانكيك جاهزة للقلب. راح نقلبها. راح نستنى عليها دقيقة، دقيقة ونص، ونشيلها. طبعا راح احاول اعمل 4 طبقات، يعني هاي المقادير بتعمل لك 4 طبقات. وبالاخير حنحط عليها شوكولاتة دايبة وصحتين. وهاي خلصنا البانكيك لليوم. اخر شي راح نضيف شوكولاتة اللي هي 90% كاكاو. هاي البانكيك خلصت وجاهزة للأكل. خلينا ندوقها. فظيعة. إذا عجبتكم الحلقة اشتركوا بالقناة، ونشوفكم على خير.